مع ايمان ماشي غير فرحنا، لان في هذاك الوقت بروحه الرئيس الجمهورية وما ادراك، نحييه سي تبون اللي نهضر ولحمي يشوك، لان هو هضر وهي استجبت له تبكي. وهذيك البنت انا نقول لها كملي ورانا معاك، الجزائر كاملة اللي راهم في الهجرة، اللي راهم بعاد، اللي راهم كي الكبير كي الصغير. وانا من الجزائر، من العاصمة، كأم كامراة جزائرية وكرئيسه جمعية وطنية لترقيه حماية المراة والشباب، نحييها وفخوره بها وما زالها تروح لقدام ان شاء الله ونعاونوها كامل. وكما قال لك الاعلام طلعته وفرح بها الرئيس وفرحوا بها الشعب وفرحوا بها كامل، حتى الجالية الجزائرية فرحت بها. قولها ما تكسريش راسك، هادوك كيما نقولوا احنا بالدارجة نتاعنا نتاع يدزوا معاهم، ما يديروا لك والو، رانا معاك. حتجيب في رايك est-ce que ايمان حتجيب الميداليه الذهبية؟ تجيبها باذن الله، باذن الله، ونصلوا ونطلبوا لها ربي، ونطلب من الائمة ونطلب من الشيوخ العزاز نتاعنا نتاع الدين باش يطلبوا لها ان شاء الله وتنجح وتديها باذن الله.